وهذاك اللي تيشري ب 600 ريال الحوت راه ما بنادم ما والو، داك ماشي مغربي اصلا، حيت كون كان مغربي ما يشريش الحوت ب 600. وحنا عندنا جوج بحور، جوج بحور عندنا الحمد لله في هذا البلاد هذا، ونشريو الحوت ب 600. حنا الا غلا الحوت خصنا نشريوه ب 1000 فرانك. الحكرة هادي يا خاي بالرجولة، الحكرة هادي بالرجولة. الدراوش هما اللي كاينين في سيدي موسى، الأغنياء راه هما اللي هنا. الأثمنة تكون مناسبة. 6 شبار هاد. انا راه مع احباب الله كنعيش اصاحبي، راه مقاوده عليا. ها مع احباب الله، ها انت ها باقا ما جمعتش فلوس الفطور. ها تعاونوا مع اختكم ابتسام من سلا من سيدي موسى اهلو بالا. كيكون رخا راه كاين الاقبال، كيكون غالي راه ما كاينش اقبال، حيت بنادم كيلو ب 30 درهم ما يمكنش يشري كيلو ب 30 درهم، غالي. واحد تيجي تيتبوزا بطونوبيلتو لهنا لسيدي موسى، تيقولوا ليه الحوت ب 800 تيشريه، ما تيفكرش لواحد اخر راه مسكين ما عندوش كاع. الدولة بغيناها تحيد لنا الشناقه من البلاد، الشناقه ما تبقاوش، ما يبقاوش الشناقه في البلاد. شطوني الدراري مساكن هما اللي كيعطيوني شوية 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 شوية، حال على قد الحال اخويا والله. وما عطاونا حتى طوبات السكر، الله يلقيها ليهم. السلام عليكم، برك عواشركم خويا. الحوت راه تيوصل لهنايا راه تيكون رخيص في المرسى، تيوصل لهنا تيولي ب 8000 10000 12000. ويحيدوا الشناقه. واش فهمتيني؟ الشناقه هما اللي دايرين هاد الحالة هذا، اللي تيمشي يجيب الحوت من المرسى هو اللي داير هاد الحالة في هاد الشعب هذا. وواحد اخر تيشري الحوت ب 600 ريال، واحد اخر ما عندوش مسكين تيشوفو تيشري ب 600، حتى هو تيشري واحد نص كيلو تينقصها من المصروف. وهذاك اللي تيشري ب 600 ريال الحوت راه ما بنادم ما والو، داك ماشي مغربي اصلا، حيت كون كان مغربي ما يشريش الحوت ب 600. وحنا عندنا جوج بحور، جوج بحور عندنا الحمد لله في هذا البلاد هذا، ونشريو الحوت ب 600. حنا الا غلا الحوت خصنا نشريوه ب 1000 فرانك، ما خصناش نفوتو فيه 1000 فرانك. راه تيتشرى الحوت ب 90 درهم 130 درهم، تيوصل لهنا تيولي ب 8000 9000 10000 12000. وكيدير الدرويش اللي ما عندوش. وكاين هنا في سيدي موسى اكثرية كاريين مساكن، عندهم اليتامى، عندهم مسكين. واحد تيجي تيتبوزا بطونوبيلتو لهنا لسيدي موسى، تيقولوا ليه الحوت ب 800 تيشريه، ما تيفكرش لواحد اخر راه مسكين ما عندوش كاع. وراه تيستغلوا الدرويش. الشناق هو اللي تيغلي، الشناق في الحوت في اللحم في الخضرة في ال marché في كل شيء. الدولة بغيناها تحيد لنا الشناقه من البلاد، الشناقه ما تبقاوش، ما يبقاوش الشناقه في البلاد. والله ينصر سيدنا، وما بغيناش حنا الشناقه يبقاو يدوروا في البلاد. الشناقه هما اللي قاتلين هذا الشعب كامل، وما البلاد زينة، كل شيء زين الحمد لله، السلطة زينة، القانون زين، كل شيء زين. الى الحوت الشناقه قاتليننا في الخضرة في اي حاجة. الشناقه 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 الشناقه. لا والو والو، ما كاينش اقبال. كاين ب 800 ريال 600 ريال كيدير ياخذو مسكين. يلا وريني كي غياخذ هذا الحوت مسكين ب 600 ريال 800 ريال، وراجلها خدام 100 درهم في النهار. ديال 100 درهم في الطوبيس، ديال الطوبيس، ديال الطاكسي، ديال كاع، ديال البلية ديالو، ديال قهوته، ديالاش 100 درهم في النهار. فين باقي شي 100 درهم في النهار في هاد؟ ويشري الحوت ب 600. يلا وعنده 5 دراري 4 ديال الدراري، كي غادي يدير لهم عباد الله؟ كي غادي يدير لهم؟ خدام 100 درهم ويطيفي مع المراة. حنا الشعب مطيفي مع المراة، عاد يزيد الحوت ب 600 ريال. هاد الخضرة دايرة، مطيشه دايرة 160، البطاطا دايرة 160، الفلفله دايرة 300. اش من حياة هادي؟ اش من حياة هادي؟ اسميت حنا عايشين وصافي، اسميت عايشين وصافي. درويش راه ولا خصو يلوحوه في البحر نيشان. انا نقول لك من هنا يجمعونا ويلوحونا في البحر صافي. الشناقه قاتليننا خويا. وش نقول لك، السلطة زوينة، كلشي زوين. سيدي موسى بعدا تنقات، المخزن خدام، كلشي خدام الحمد لله. خصنا نخدموه غير مع الشناقه نحيدوهم من البلاد صافي. وعاش الملك. انا كنت كوكطه، راه عندي التوك توك، ديروا تكبيسو، ديروا لنا ال partage الله يرضي عليكم. على قد شطوني الدراري مساكن هما اللي كيعطيوني شوية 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 شوية، حال على قد الحال اخويا والله. وما عطاونا حتى طوبات السكر، الله يلقيها ليهم، والله ما عطاونا شي حاجة بالله اخويا. ما جاتني لا معاونة لا حتى حاجة اخويا، عايشه مرحبا بالله، كذب عليك. المهم الاجواء راه زويونه، راك الشي كيماش داير. لا لا، الساعة ما كاين والو، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. لا لا، الحمد لله، هذا العام زوين، والله الا زوين، وبالاخص هاد الشتاوات اللي جات، تبارك الله، الله يدخلها علينا بالصحة والسلامه، والله يطول في عمر سيدنا خويا، وشكرا لك بزاف. انا راه مع احباب الله كنعيش اصاحبي، راه مقاوده عليا، ها مع احباب الله. ها انت، ها باقا ما جمعتش فلوس الفطور. ها تعاونوا مع اختكم ابتسام من سلا، من سيدي موسى، اهلا بالا، الله يحفظكم. لا، انا غير واحد المراة اللي كتعطيني مسكينه الفطور، والله ما يمكن ليش غنقد انا على الفطور اخويا. كنت خدامه واخا اختك pauvre على قد الحال وصافي، مرة نقيو شوية د الحوت، مرة نمشيو نديرو ال ménage، مرة نسعاو، حنا عايشين. المهم طلعين ال drapeau، ما كنديروش شي حاجة خايبه، الحمد لله، ما كنسرقوا ما كنفسدوا. لا، ما كاين والو، اللي دار شي حاجة ياكل العصا. عاش الملك، وشكرا لك اخويا، بارك الله فيك. حوت رخيص الحمد لله، 260 شطون، الرخام موجود الحمد لله هاد الايامات، وايامات اخرى نتمناو من الله يكون. السردين وصل اليوم 20 درهم والشطون 260 حاليا، مهداوي حي، يعني رخيص، نتمناو يبقى ديما رخيص الحمد لله. الحوت لا هو ماشي ديما، راه كان داز الحوت غالي، دابا حاليا دابا رخيص، هاد السيمانة هادي داز فيها الحوت رخيص. كاين الاقبال، ملي كيكون رخا راه كاين الاقبال، كيكون غالي راه ما كاينش اقبال، حيت بنادم كيلو ب 30 درهم ما يمكنش يشري كيلو ب 30 درهم، غالي. 260 راه كلشي غيشري، نص كيلو ب 130 ولا ريال. المغرب فيه السردين بهذا الثمن ما بقاش مغرب. الحقرة هادي يا خايب الرجولة، الحقرة هادي بالرجولة، الدراوش هما اللي كاينين في سيدي موسى، الأغنياء راه هما اللي هنا أثمنة تكون مناسبة. 16 هادي. فهمتيني، الشناقه هما اللي دايرين هذا الحالة هذا، اللي تيمشي يجيب الحوت من المرسى هو اللي داير هذه الحالة في هذا الشعب هذا. وواحد اخر تيشري الحوت ب 600 ريال، واحد اخر ما عندوش مسكين تيشوفو تيشري ب 600، حتى هو تيشري واحد نص كيلو تينقصها من المصروف. وهذاك اللي تيشري ب 600 ريال الحوت راه ما بنادم ما والو، داك ماشي مغربي اصلا، حيت كون كان مغربي ما يشريش الحوت ب 600. وحنا عندنا جوج بحور، جوج بحور عندنا الحمد لله في هذا البلاد هذا، ونشريو الحوت ب 600. حنا الا غلا الحوت خصنا نشريوه ب 1000 فرانك، ما خصناش نفوتو فيه 1000 فرانك. راه تيتشرى الحوت ب 90 درهم، 130 درهم، تيوصل لهنا تيولي ب 8000، 9000، 10000، 12000. وكيدير الدرويش اللي ما عندوش. وكاين هنا في سيدي موسى اكثرية كاريين مساكن، عندهم اليتامى، عندهم مسكين واحد تيجي تيطبوزا بطونوبيلتو لهنا لسيدي موسى، تيقولوا ليه الحوت ب 800 تيشريه، ما تيفكرش لواحد اخر راه مسكين ما عندوش كاع. وراه تيستغلوا الدرويش. الشناق هو اللي تيغلي، الشناق في الحوت، في اللحم، في الخضره، في ال marché، في كل شيء. الدولة بغيناها تحيد لنا الشناقه من البلاد، الشناقه ما تبقاوش، ما يبقاوش الشناقه في البلاد. والله ينصر سيدنا، وما بغيناش حنا الشناقه يبقاو يدوروا في البلاد.